محبين البيتزا الإيطالية، ولكن البيتزا الرقيقة الرفيعة، وسبق وانطلبت مني قبل وحبيت أعملها. مشاهدينا، طبعا عملنا كتير وصفات بيتزا، ولكن دايما بنحاول نرضي كل الأذواق. لذلك رح نعمل وصفة بيتزا بعجينة رقيقة وبالصلصة الإيطالية اللي بيستعملوها عادة بالمطاعم. أكيد نحن عملنا وصفة بيتزا وعملنا صلصة إيطالية ولكن منزلية. اليوم رح نستعمل مكونات بيستعملوها عادة بالمطاعم الإيطالية. خليكم معنا. بوعاء بدنا نحط ماء بحرارة الغرفة، وبدنا نضيف فوقهم زيت الزيتون. أكيد المقادير رح تكون بالدقة أسفل الفيديو. هلا هون عم بستعمل خميرة، رح استعمل خميرة جافة فورية شوي، يعني أقل من ربع ملعقة شاي، ما بدي كتر خميرة. وبدي أحط فوقها السكر. بحرك هيدي المكونات شوي، ما بحاجة ريحها لأنه خميرة جافة فورية، بس بحركها شوي مشاهدينا ليدوبوا المكونات مع بعض. برجح انه كمية الخميرة بتكون قليلة. عندي طحين الخبز هون، فيكم تستعملوا طحين متعدد الاستعمالات. رح اضيف فوقه الملح، ورح احركهم سويا بشكل جيد بس لا يمتزجوا مع بعض. وبعدها بدي ارجع اعجنهم على اليد. فينا نعجن على العجانة. طبعا هيدي العجين رح تكون قوية مختلفة عن العجائن الطرية، لأن هيدي عجينة بيتزا رقيقة مقرمشة رائعة جدا. بدي ادعك هيدي العجينة بشكل جيد لمدة 6 دقائق، بدعكها لا تنعم عندي. وإذا عندي عجانة بستعملها هيك بكون عم ريح حالي أكتر. طبعا أنا حبيت أعملها على اليد. هلا كورها. هلا هيدي عجينتنا صارت جاهزة. طبعا عجينتنا شوي قوية مثل ما قلنا، ما بضيف لها مي. بنتبه على المقادير اللي بدي اوضع لكم اياها دقيقة تكون اسفل الفيديو. هلا طبعا بدنا نغطيها ونريحها. هلا بما انه العجين اللي حنعملها 2 بيتزا، بدي اقسم هيدي العجين لقطعتين، بدورهم شوي بايدي على الخفيف، وبدي ارجع احطهم واغطيهم بشكل جيد والشقفة تكون رطبة شوي. هلا قسمناها على قسمين لانه هن 2 بيتزا بيعملوا. بشكل عام رح نغطيها ونتركها ترتاح بحرارة الغرفة لمدة من 50 ل 55 دقيقة، لانه خميرتها قليلة، وبتعرفوا مثل ما قلنا هيدي العجينة قوية، فلازم نريحها لنقدر نرقها ونشتغل فيها. هلا رح نعمل صلصة البيتزا بيستعملوها بالمطاعم الإيطالية. طبعا رح نستعمل بندورة مطبوخة ومقشرة معلبة، اللي هي رح نستعمل بندورة بتجي بعلب بهذا الشكل. هيدي البندورة المطبوخة طماطم حبة مقشرة مكتوب عليها مثل ما قلنا بتلاقوها بالسوبر ماركت. هي حبة كاملة مقشرة ومطبوخة، وفيها كمان عصير بندورة. واللي مشاهدينا الأعزاء ما بده يشتري هيدي، في يلاقي وصفة منزلية لصلصة البيتزا الإيطالية بتلاقوها أسفل الفيديو، أو رح تبين عندكم هلأ على الشاشة. بتدخلوا عليها بتعملوها منزليا كمان بيمشي الحال. لنعمل صلصة البيتزا بدنا نوضع هيدي الطماطم اللي قلنا عنها. شوفوا ما أحلاها، رائحتها شهية جدا، لونها رائع جدا. بنضيف فوقها الملح وشوية سكر، وأيضا عندي حص ثوم وزيت الزيتون. هلا بايطاليا في ناس ما بتحط الثوم، انا بحب احط الثوم. رح اضيف الاوريجانو اللي هو الزعتر الايطالي. وطبعا لا يخلو الامر من الحبق اللي هو بسموه ببعض البلدان ريحان مثل ما قلنا. شوفوا ما احلى هيدي الروائح. هالقد بكفي. صلصتنا مثل ما عم تشوفوا صلصة بيتزا ايطالية رائعة وجاهزة. هلا عندي العجين تخمروا، طبعا ما حيكبر حجمه كتير. فينا نحطها هيدي العجينة نغلفها بشكل جيد ونحطها بالثلاجة ليوم التاني، بنرجع بنريحها شوي بنشتغل فيها. هيدي العجينة بتتحمل تخمير مشاهدين لأنه خميرتها قليلة مثل ما قلنا وقوية. إذا شوفوا عندي هيدي العجائن هلا صار جاهز الوضع عندي. بدي رقها بشكل رفيع. هلا طبعا بدي رق هيدي العجينة، بجهز حد شوية طحين وبدي رقها. هلا طبعا بدي شد شوي ايدي انا وعم رقها بداية لحتى تطلع عندي رفيعة. رح تشوفوا هلا كيف رح تكون عندي رفيعة
وهيدا لازم. هلا عم استعمل هون سميد، شوية سميد ناعم، اللي بحب وعنده سميد ناعم يضيف شوية سميد ناعم، بساعد على الرق وبيعطي لون حلو بس حطها بالفرن. طبعا هيدا اختياري، يعني بتصير هيك العجينة تمد معي بشكل ما تلتصق. طبعا هي عجينة قوية ما بتلتصق، ولكن انه بحاول رقة قد ما فيي وبحاول اعملها بشكل مبروم. هيدا حسب الرغبة. يعني هلا البيتزا الايطالية بتيجي مبرومة بس ولكن منا 100%، بس ولكن اليوم رح نعمل خطوة صغير، رح نرجع هيك نظبطها عن الجوانب لتطلع عنا تقريبا بشكل مبروم بدون شوائب على الجوانب، وهيدي الشغلة رح تكون حسب الرغبة. شوفوا عندي هيدي العجينة ما أحلاها، برقة منيح، ما بخاف بشتغل فيها، لازم تكون قوية لأنه نتيجتها بعد الخبز رح تكون ممتازة. مثل ما قلنا بمقطع أو بسكين هيك شوي بنشيل عن الجوانب، وطبعا بنستعمله بنرجع مع العجينة مع القطعة الثانية. هيدي البيتزا تقريبا بتعملنا حبة بيتزا 35 سنتي، يعني أكبر من العادية بشوي. منرش شوية طحين وشوية سميد ناعم على خشبة أو على أي لوح، وبنحط هيدي البيتزا وبننفض الطحين من الأعلى لأنه هلأ بدنا نباشر بإضافة الصلصة عليها. نحن عم نعمل اليوم بيتزا مارغريتا، يعني صوص وجبنة وشوية حبق. أوكي، هيدي البيتزا المارغريتا عم نجهزها، ما حنحط عليها أي مكونات تانية. هلأ رح نحط عليها الجبنة، عم نستعمل هون جبنة موتزاريلا كاملة الدسم. هلا فينا نستعمل الموتزاريلا الفريش بتجي شكلها مثل الطابق، وفينا نستعمل هيدي حسب المتوفر وحسب ما بنحب. هلا بدنا نرجع نضيف عليها الريحان اللي هو بشكل عام هو الحبق، بعض البلدان بتقوله ريحان ولكن لا تعرفوه. ورح نرش شوية زعتر ايطالي بري اللي هو الاوريجانو، وبعدها شوية زيت زيتون هيك بتعطيها نكهة رائعة. وبتكون عندي هيدي البيتزا جاهزة لتدخل على الفرن. عملنا بيتزا مارغريتا، فيكم تستعملوا جبنة الموتزاريلا الطابة اللي هي الفريش، فيكم تستعملوا هيدي عادي. هلا بدنا ندخلها على فرن محمى مسبقا درجة الحرارة 220 لمدة 5 دقايق تقريبا مع المراقبة بأسفل الفرن. بس ولكن رح نعمل شغلة، رح نشيل الصينية من الفرن هي وحامية، نحط عليها وندخلها، وهيك بنحصل على نتيجة جيدة منزلية رائعة. فيكم تحطوها على الصينية، أنا رح أحطها على الكعب، يعني على القسم الأسفل منها، هي حامية الصينية. نزل هيدي البيتزا عليها، شوفوا الروعة، وعلى الفرن. طيب، بيتزا رقيقة إيطالية بامتياز مثل المطاعم الإيطالية، وما ناقصها مثل ما بيقولوا إلا تفوت على فرن على الحطب وبتصير 100 بل 1000%. حان وقت التذوق والانطباع مشاهدين الأعزاء لمحبين هيدي البيتزا. طبعا هيدي البيتزا انطلبت مني، وأنا عارفين إنه في أشياء كتير انطلبت مني، وإن شاء الله شوي شوي رح أعملكم إياهم الوصفات اللي طلبتوهم مني، بس طولوا بالكم شوي علي. نحن دايما عم نحاول نعمل الوصفات اللي اكتر شيء بتنطلب، بصير في عليها طلب كتير، بس ولكن مش ناسيين حدا. شوفوا عندي هاي البيتزا الرقيقة، شوفوا كيف هي. شوفوا من الأسفل كيف هي رائعة جدا. على كل حال مشاهدينا، بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله، روعة روعة. شو بدي اقول لكم، اللي طالبين مني هيدي البيتزا واللي دخلوا هلا عم بدوروا على هيدي البيتزا، هيدي البيتزا الإيطالية الرقيقة، لأنه في مش رقيقة كمان،
هي محط ثقة عندكم لتجربوها، إن كنتوا بمطعم ولا إن كنتوا ببيت. هيدي البيتزا لكم، جربوها. وكمان في وصفة بيتزا كمان إيطالية سميك شوي، بتكون بعجينة مختلفة، رح تلاقوها أسفل الفيديو، وصوص كمان منزلي مختلف. مشاهدينا الأعزاء، فينا بعد شوي نتذوق ضربة صغيرة؟ ما عليه يعني، ما بتتفوت. صوص البندورة، أي صوص البيتزا يعني، شي رائع. هلا بيقولوا لي هيدا بطل تذوق صار عشاء، ما مشكلة. على كل حال، يا ريت تكونوا موجودين تذوقوا هيدي البيتزا، ولكن جربوها بحذافيرها بمقاديرها، رح تطلع معكم نفس الشيء. والى اللقاء مشاهدينا الاعزاء، الى حلقه مقبله من مطبخ شيف احمد.